في منطقة في كل قطاع غزة، كله بيضحكوا علينا وبيسووا علينا. احنا رجال الحمد لله، هنموت رجال. هنعيش فيك يا غزة رجال، وهنموت رجال. في منطقة في كل قطاع غزة، كله بيضحكوا علينا وبيسووا علينا. نحمي مشان الله، ايش هذا؟ يعني كل واحد يعني يطلع في شنطته وخلص يطلع في يجري فيها، نسيب اغراضنا ونسيب الخيمة تبعتنا، وين نروح الحين انا وحالنا؟ في عز دين الشوب هذا، الواحد لا معاه مصاري ولا واحد معاه حاجة ولا واحد مدور علينا. لو وقتش نضلنا زي هيك احنا؟ مكفي عالم، مشان الله طلعونا خلصونا. احنا رجال الحمد لله، هنموت رجال. هنعيش فيك يا غزة رجال، وهنموت رجال. فرح. لا حماس ولا فتح. بتحارب في مدنيين. حارب مدنيين. النسوان واطفال بيطلع عريانين، ما حدش عارف يسترهم. ايش غزة عملت عشان بتحارب برجال؟ عشان بتحارب لقضية، قضيتنا اللي طول عمرنا بنحارب علشانها. والله لنموت ونعيش رجال فيك يا غزة.